ها يا اشرف، ايه حكايه بقى ابن خالتك تامر ده اللي معقدك في عيشتك يا حبيبي؟ تامر ده يا دكتور مثلي الاعلى من زمان، كان نفسي ابقى شبهه، بس للاسف انا اتولدت اشرف مش تامر. بس انا ناوي اربي ولادي واعلمهم ازاي يبقوا تامر مش اشرف. اكيد تامر ده شخصيه قويه وكريم وشهم وجدع وصاحب صاحبه. لا يا دكتور، تامر ده اهم واعمق من كده بكتير. فهمت، يبقى عنده عيله جميله وبيحب مراته وولاده وبيخاف عليهم الهوا الطاير. طاير مين يا دكتور؟ تامر ده انسان. يا حبيبي ما انا فاهم انه انسان مش طائر. يا دكتور ركز معايا، تامر ده انسان. ايوه يعني بيعمل ايه الانسان تامر ده؟ تامر ده انسان متحضر نباتي، بيروح الشغل راكب عجله، بيقول على ووتر وورر، ابنه عنده الجيرل فريند بتاعته ومراته عندها البوي فريند بتاعتها نعم يا اخويا. اقصد البيست فريند، يعني مراته انسانه مستقله وهو بيثق فيها جدا، وعندها اصدقاء كتير، وعندها البيست فريند بتاعها اسمه فادي، ومش بترتاح في الكلام غير على صدره. هوب احنا بنسجل الجلسه يا اشرف. مش بترتاح في الكلام غير معاه. ولعلمك فادي ده صاحب تامر وانسان جنتل جدا. الله يكسفك. مش احنا، حياتنا كلها معقده ومقفله وخانقه وكلها كلاكيع. يؤسفني اقول لك يا اشرف ان دي اعراض مرض خطير اسمه الانبهار الانهزامي. ايه ده؟ يعني هموت يا دكتور خلاص؟ لا يا اشرف حبيبي، انت هتتعالج الاول وبعدين تموت. ايه؟ سيب لي نفسك يا اشرف، ما تخافش وانشف كده. لا. في فترة كنت منبهر بحياة المواطن الغربي الجميل، إنسان كيوت كده وفي منتهى الإنسانية، متحضر بيحترم القانون وبيحترم الإنسان والحيوان والنبات، بيقرأ كتب ومثقف نفسه ومهتم بالرياضة وكل واحد في حاله، بيحبوا الجمال وبيعرفوا يستمتعوا بوقتهم وبيهتموا بالنظافة. العلاقات سهلة كده وما فيهاش أي قيود، لا عندهم قيود دينية ولا ثقافة شرقية تكتم على نفسهم، مش بيعاملوك على أساس دينك إيه، مش مهم بتعبد مين، المهم عندهم دين الإنسانية، وعشان كده هم متقدمين ووصلوا المريخ وإحنا لسه قاعدين نفكر شعر البنت يظهر ولا لا، البيكيني ولا البوركيني، الكلام اللي مش بيقدم ولا بيأخر ده. بس اتصدمت لما سافرت واكتشفت ان معلوماتي هي جزء من خطة تسويقية من صناعة الميديا الغربية لأسباب سياسية واقتصادية. تشوف المواطن الإنسان اللي كيوت فتنسى الدول الاستعمارية واللي عملوه ولا زالوا بيعملوه في الدول العربية والإفريقية، فتتخيل انهم عايزين بلدك تبقى متقدمة زيهم بالظبط وتبدأ ترحب بيهم وبأفكارهم، وعلى المستوى الاقتصادي تشتري سلعهم ومنتجاتهم بكل فخر، تركب ألماني وتلبس إيطالي وتحط برفان فرنساوي وبتاكل من الفرنشايز المتاحة في كل مكان وموبايلك تفاحة والعيشة مرتاحة. فكر فيها كده، ازاي ممكن يكسبوا منك وانت شايفهم مستعمرين وبنوا حضارتهم من النهب والسرقه، نهب الموارد من اسيا وافريقيا زي الذهب والبترول، كانوا بياخدوا العبيد من افريقيا على مراكب ويشونوهم على اوروبا وامريكا ويشغلوهم في المزارع والسكك الحديديه. وطبعا انا اول حاجه جت في بالي ايه ذنب المواطن الغربي حتى لو حكومته وحشه، المهم انه انسان متحضر وانا بس معجب بتحضره وانسانيته، وده اللي اتنسف عندي تماما. وباللي ريقك بقى وانت بتسمع الاحصائيات الجايه دي، مثلا من بين كل 10 سيدات دنماركيات 8 تعرضوا لتحرش جنسي، ومن بين كل 10 سيدات فرنسيات 7.5 منهم، ومش عارف النص ده عملوه ازاي، اتعرضوا لتحرش جنسي. طبعا ممكن ما تصدقش بس انا حويت وسبت لك لينك بالمصادر، وتعالى بقى اقول لك على العنصريه واختباط الكراهيه. سنه 2015 مثلا 55% من سكان فرنسا تعرضوا لعبارات عنصريه على الانترنت. وطبعا انت اكيد فاهم ان اغلب النسبه دي ما بين اصحاب البشره السمراء والعرب المهاجرين في فرنسا. في ايطاليا مثلا سنه 2014 اتسجل 25 حاله اعتداء جسدي و916 حاله اعتداء لفظي، وكلهم بسبب العنصريه يا اما عرقيه او دينيه. في امريكا متوسط دخل العامل صاحب البشره السمراء اقل 40% من متوسط دخل العامل صاحب البشره البيضاء في نفس العمل. ممكن ما تصدقنيش بس هتعمل ايه لما تسمع نسب الانتحار عند المواطن الاوروبي الكيوت اللي ما عندوش مشاكل؟ سنه 2015 تم رصد 56200 حاله انتحار ما بين دول الاتحاد الاوروبي. انت متخيل الرقم؟ 10200 حاله انتحار في المانيا بس، 9200 حاله في فرنسا، 5400 حاله في بولندا، 4700 حاله في انجلترا، ده غير باقي الدول. وطبعا هتتفاجئ لما تعرف نسب ادمان الكحول والمخدرات. في دراسه سنه 2016 بتقول ان 18% من الشباب في اوروبا بيتعاطوا مخدرات غير مسموح بها قانونيا، مقابل 35% من الشباب في امريكا. ده بنتكلم عن المخدرات الغير مسموح بها قانونيا، ده غير الحاجات اللي مسموح بها اصلا عندهم. بلد زي التشيك مثلا نسبه تعاطي المخدرات فيها 37%، ودي ارقام مرعبه جدا، واحنا هنا بنتكلم عن المخدرات او الكحوليات الغير مسموح بيها، ما بالك بقى باللي مسموح بيه. فهمت فعلا ان الانسانيه مش مرتبطه بجغرافيا، والتقدم والتطور ملوش اي علاقه بحريه اللبس. البيكيني مش هو السبب في الوصول للمريخ يا معلم. الصين وكوريا واليابان بلاد متقدمه جدا ومتطوره، وما زالوا محافظين على مرجعيتهم سواء دينيه او ثقافيه. اوروبا الشرقيه وامريكا اللاتينيه عندهم الحياه حلوه وصباح الفل ومنفتحين على الاخر، ومع ذلك بلاد غير متقدمه. الربط بين الحشمه بالتخلف والتعري بالتقدم دي كذبه كبيره قوي قوي، اوعى تصدقها. وللاسف ده اللي حصل عندنا، لدرجه ان في ناس بقوا يتكسفوا يتكلموا عربي لحسن يتقال عنهم بيئه. تدخل
محل في مول عشان تشتري عوامه لابنك عشان يبلبط ويتبسط، فتقول للراجل عندك عوامه فيبص لك بقرف كده ويقول لك ايوه في فلوترز يا فندم. انت انسان عزيز وعندك كرامه وغيره على عرضك وشرفك. النخوه والدم الحامي دي فطره بنتولد بيها. ما تخليش وهم التحضر ينسيك فطرتك ويقضي على مكارم الاخلاق اللي ربنا خلقك بيها والاسلام عززها جوانا. الاسلام دين المساواه وضد اي تفرقه عنصريه سواء للون او عرق او جنس. الحديث عن سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام بيقول لا فضل لعربي على اعجمي ولا لابيض على اسود الا بالتقوى. الاسلام دين الرحمه. حبيبك النبي واسى طفل صغير لما مات العصفور بتاعه. الاسلام دين حريه الاعتقاد واحترام الاديان والافكار طالما هي غير مضره ولا مؤذيه للغير. الايه بتقول بسم الله الرحمن الرحيم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. الشعور النبيل والاحساس بالانسانيه دي حاجه عظيمه جدا، ودينك هو اللي بيحسك على ده. دينك هو اهم مرجعيه انسانيه. خليك انتقائي للافكار اللي تناسبك وتناسب دينك وفطرتك السليمه، وصدقني انت في غنى عن انك تقلد حد تاني تقليد اعمى يلغي شخصيتك. سلام.